اهلا وسهلا ومرحبا بكل المتابعين الكرام، متابعي قناة المشهد تي في. الان كنتواجدوا بالسوق الاسبوعي بمدينة ابن احمد، اقليم سطات، واللي بغينا نعرفوا اليوم الاثمنه ديال السردين اللي هو سمك الفقراء، واللي تداول عبر مواقع التواصل الاجتماعي، واللي دار ال buzz في الصفحات الفيسبوكيه وكذلك جميع الصفحات وجميع القنوات. فالان جينا عند واحد بائع السمك بالسوق الاسبوعي بمدينة بن احمد، اقليم سطات، باش نشوفوا الاثمنه، ونشوفوا الاثمنه اللي كيتباع فيها في المرسى، ونشوفوا الاثمنه اللي كيتباع فيها في الاسواق، والاثمنه اللي كيوصل بها المدن يعني ديال المغرب. فدابا غادي ناخذوا تصريح ديال احد بائعي الاسماك. فاطمه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة رمضان الله مبارك وبركاته. كريم. وعليك اختي بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. شنو تقولنا بالنسبة للاثمنه ديال السمك؟ غنهضروا على سمك السردين، يعني سمك سمك الفقراء. السردين اختي، عطات هذيك الاشاعة بلي ان السمك راه كيخرج ب5 دراهم. كاين كيخرج السردين ب5 دراهم من المرسى حاليا، كيخرج من المرسى حاليا من يعني شحال من الثمن؟ شحال كتاخذوه من المرسى؟ احنا ما كنا احنا كاين من المرسى من 5 دراهم تيوصل 7 دراهم السردين من المرسى حاليا. من المرسى. حنا كناخذوا شنو المرسى اللي كتاخذ منها انت، اللي كتقدم لنا حنا السمك؟ كناخذوا من السوق الهراويين. كلشي لحد الدراري ال marché. ديال ال marché كياخذوه من من الهراويين. السوق ديال الهراويين هو اللي كاين، هو اللي كاين لحد ديال ال marché ديال الهراويين، هو اللي كيتباع فيه السردين. يعني داروا لك اكثر من الشناقه، الشناقه هما اللي مطلعوا السوق حاليا، هما اللي مطلعين السوق. دابا السردين واصل 30 فرنك الصندوق. يعني حتى نتوما كتحملوا المسؤوليه، الشناقه. حتى حنا يعني السردين كيوصل تي كتاخذي ب 13 درهم من بلاصتو، 13 درهم، 260 حاليا كتاخذي من بلاصتو، كتجيبي على 2 دراهم بن احمد وال transport، كتبيعي ب 15 درهم. دابا شفت بزاف ديال الزبناء جاو عندكم باش يقتنيوا الحوت ديال السمك، خصوصا انا شفت سمك ديال السردين. يعني ملي كتقول لهم شحال الثمن ديالتها؟ السردين 15 درهم. داير 15 درهم. اللي جا كيرجع في حالياته، كيقول لك لا، حنا كنسمعوا 5 باقي دراهم. سامع ديك الاشاعات بلي ان السردين واصل 5 دراهم، لا، ما كاينش السردين ب 5 دراهم. سبقت وطرحت عليك واحد التساؤل ديال يعني قلتي لي كل صندوق شحال كتوصلي هنا؟ الصندوق كان ال transport ديالو كيوصل 30 درهم باش كتهزيه من المرسى كتوصليه بن احمد، 30 درهم الصندوق، الطريفة ديالو 30 يعني من درهم. المرسى ديال الهراويين، يعني باش يعني التحمل ديال عناء السفر ديال هاد الناس، يعني كل صندوق ديال السردين كيوصل ب 30 درهم الصندوق. 30 درهم الصندوق حاليا، 30 درهم. يعني كاين ال transport هو اللي ال transport هو اللي ربما يعني ملي غنمشيو لل transport، يعني الثمن ديال المحروقات هما اللي كيتسبوا في الارتفاع ديال الاسعار. كاين. ياك. Transport، دابا ال transport كاينين جوج طوموبيلات حاليا في ال marché، كلهم كيتجمعوا الحواته كاملين كيمشيو للمرسى. يعني الصندوق ديال الحوت كيتهز ب 30 درهم الصندوق. يعني باش غتقول لي يعني كتجيب صندوق ديال السردين كتوصلي من الهراوي لمدينة بن احمد، يعني هذا الشيء كيعود، يعني المحروقات هما اللي السبب في ارتفاع ديال الاسعار. يعني حاليا كتشري السردين ب 30 درهم، ب 30 فرنك الصندوق، كتوصلي ب 30 درهم، يعني كيطلع 330 درهم حاليا، يعني 13 درهم من السوق موصلين بن احمد، انت كتربح 2 دراهم، فيها الخدامه، فيها الصير، فيها التماره، فيها الصهير، فيها كل شيء. يعني الاشاعة ديال 5 دراهم ما كايناش، كاينه من المرسى. كاينه حاليا من يعني المرسى. انت ما تقدرش تبيع لنا السردين في مدينة بن احمد ب5 دراهم؟ كون كان رخيص نبيعو ب5 دراهم، ما كرهتش، انا حاليا ما كرهتش نبيعو ب5 دراهم بن احمد. يعني كون وصلوه لك فابور غتبيع؟ نبيعو ب5 دراهم. الا كانوا كيبيعوا العبد الله المراكشي ب5 دراهم، انا ندير ليه 90 ريال، 4 دراهم، كلشي. تحية لهاد الشباب مساكن اللي كيتحملوا العناء ديال السفر، واللي السبب كيرجع لارتفاع الاسعار ديال المحروقات، هما السبب، والسبب هما الوسطاء والشناقه. فكنتمناهم انهم يحاربوهم في البلد الحبيب ديالنا. وغنتقلوا عند غنشوفوا الاسماك اللي عندك. هذا كاين اناناس، نوع من بيجو، اناناس كيدير 25 درهم الكيلو. هذا اناناس، هذا حوت ديال الفران 25 درهم الكيلو تا هو حاليا. هذا الباجو كيبقى ب 25 درهم تا هو. هذا الباسامال، نوع من الكرامال، نوع من الكرامال كيدير 50 درهم الكيلو هذا. قول لي ال crevette، ال crevette اللي سمعنا عليه حتى هو. شحال واصل ال crevette؟ شحال واصل؟ ال crevette كنبيعو فيه ب 1600 حنايا. 1600؟ شارينه ب وريني نشوف. 1400، ها هو هادشي. تبارك الله، مازال باقي جديد. اه، طري. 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 كاين هذا الباجو، هذا تا هو طري، 25 درهم. اعطيني هاد. هذا الفرخ، هذا السمك الازرق، الفرخ هذا كنبيعوه ب 50 درهم الكيلو. 50 درهم الكيلو. هذه الميرنا اختي، الميرنا 50 درهم الكيلو. هاد النوع هذا القرد؟ هذا حوت اللاط، هذا البوري، هذا كنبقاو ب 15 درهم الحبه. 15 درهم. درهم الوحدة حاليا. هذا الروبي اختي كيتباع ب 25 درهم. 25 درهم الروبيو. 25 درهم. هذا الصندوق ب 7000 ريال كامل، ما وصلش فيه حتى 10 كيلو، ما فيه الصحيحه. انا كنبيع به ب 25 وقل وكنخسر فيه. هذا الصندوق خاسرين فيه. هذا الشرن حتى هو 20 درهم كيلو، 20 درهم كيلو طري حتى هو. الشيء كاين الجديد. هذه عقرب كتبقى ب 20 درهم الكيلو حتى هي. السمك الفقراء كما كيقولوا الناس الاخرين، سمك فقراء شي 15 درهم. 15 درهم. يعني هذا الشيء اللي قدرنا اننا نوصلوا للناس المتابعين وكنوصلوا للناس المسؤولين انهم يحدوا من هذه الظاهرة ديال استغلال هذه الموجه وديال سميتو ديال غلاء الاسعار، وراه ما كنتمناو انهم يحاربوا غلاء الاسعار ديال المحروقات. فغنتجهوا عند احد الاخوان بالسوق البلدي بمدينة ابن احمد. السلام عليكم، شكون الاخ اللي غادي يصرح معنا؟ عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام. عيد مبارك. الله يبارك فيك اختي، وعواشركم مبروكه، مرحبا بكم عندنا في بن حمد. بغيناك تكلمنا على الثمن ديال السمك. السردين عطاو بزاف اشاعات، كيقول لك السردين 100 ريال، هذيك ماشي هكاك. السردين فيه اربعة الماركات، كاين ديال البلاد ديال الدار البيضاء ب 35 الف فرنك، كاين ديال اسفي ب 300، 320. الثمن باش شحال كتقداه من المرسى؟ حنا كناخذوا ب 13 درهم جملة من المرسى، ب 13 درهم كتجيبي transport وكديري هاد الميكا كيطلع لك ب 15. حنا دابا غير مهرسين دابا في ديال الحوت ديال السردين. والثمن ديال باش حنا كنبيعوا دابا ب 300. شحال كتوصل الصندوق ديال السردين مدينة بن؟ هنا كيوصل بشي 13 و حتى 14 درهم، ومرة كيكون ب 10 درهم، 11 درهم، مرة ب 16 درهم، كيلحق ب 20. كان هاد الوقت كانت واحد الراحة ديال الروجيه فين كان غالي، كندير واحد 335، هي فين وقع هادشي. نعم. فاش كانت هذيك الفترة ديال قليل فين كنا كنخدموا، حنا ما كناش كنخدموا. اما الحوت راه الله يعقل، بيقول لك شي واحد الحوت 100 ريال، هذاك غير ديال طانطان وديال العيون، 5 سنين congelé، كيدخلوا الفريكو وكيخرجوا وكيبيعوا. راه كاين اللي كيجيبوا، حنا ما كنجيبوش اخدي. حنا الناس عندنا هنا نقيين، كنجيبوا الجوده، حنا كنمشيو مع الجوده. يعني عندكم الزبناء ديالكم؟ عندنا ناس نقيين استاذ بحال وجهك. ما لقيتش انا صايم، ما غاديش نقد نجيب شي حوت ناقص وما نحطوش. انا حاج جديد، هادشي ديال اسفي شتي. يعني ما راش غتكون سمك الفقراء ب5 دراهم؟ لا، ما كاينش، لا، لا يعقل يقول لك شي واحد شي حوت شي سردين ب5 درهم كنبيعو. لا اختي، كيديروا داكشي في السوق. لا، حنا كندخلوا qualité والجوده. هذه ما عمري بعت شي السردين، كنت نعقل عليه، ما عمري جيت السردين بعته ب5 دراهم في حياتي وانا صغير، ما عمري خدمت. بدا ب 180، 160 باش بادو، وطلع حتى ل 260 وزيد طالع. هاد الناس المسؤولين الكبار هما اللي كيلعبوا على الشعب، سمعتي؟ هما الشفار. حنا كنشريو باش ما كنصيبو راه كناخذوا ولا سوا غالي. يعني السبب كتشوفوا من الناس الشناقه؟ حنا خويا داكشي كيمثلوا علينا والساده. الناس الوسطاء. اي، هذوك الناس هذوك ارباب العمل، ارباب العمل هما اللي كيتلاعبوا على الشعب، كيبيعوا داكشي ديال الشارع هذه، كيبيعوا. ما كاين حتى حاجه، غير بروتوكولات. بحال ديك السنة اللي فاتت قالوا العيد جبنا 500 500 درهم ناقصينا، بعد جينا نلحقوا العيد خدنا ب 5000 درهم في 26 كيلو. غير الدولة كتعمل يعني لنا. الكلام اللي كيتداول في مواقع التواصل الاجتماعي، ولكن في الواقع ما كاين. ما كاين حتى حاجة باش ماشي حتى حاجه. هذاك السيد اللي كيدير كيلعب عنده اش كيقولوا ليه، تيك توك، هذاك كيخسر في الحوت وكيربح في المشاهده. هذاك السيد اللي عطى البرنامج اللي حاج شي الاشاعة ديال 100 ريال كيلو، هذاك كيربح في التيك توك. بالله تسمح. نعم اختي. راه جبد الفاكتورات قدام الصحافه. لا، تاني نجيب لك ال facture، هذاك ممكن نجيب لك معايا، نقدر نجيب لك. ناخذ ب5 دراهم وندير لك 4 دراهم. غادي اش هي ال facture؟ هي 50 درهم. غنعطي لك السيد اللي في الادارة يصاوب لي اللي بغيت. نزاقور كلشي نزاقورو. حتى في الفواتير. اي، نزاقور كلشي نزاقورو. هذا ناخذه ب 4000 ندير ليه 5400. انا والسيد شكون اللي شافنا؟ شافنا الله. نعطيه كيشني cachet، نعطيه بحال شي واحد دركا في المخزن، بوليسي، gendarme في الطريق، جيبي ميت اعطيه 2000 ودوكزي. هادشي اللي كاين. الفلوس هي اللي دايرة هادشي، والمسائل الخايبة هي اللي كطرف هادشي. الساده، ما كاينش شي واحد يقول لك سردين 100. حنا انت باش غنكربوا، جبد واحد الصندوق ديال الحوت، جبد واحد الصندوق انا نقول الساده. لا ديال الساده، الله يعطيك الصحه. ديال 100 تاع 100، حنا كاع سمعنا. كاع سمعتو ديال 100، ساعة ما لقيتوش. واش هاد الحوت هنا؟ شوفي مزيان، هاك شوفي مزيان هادشي صافي راه استاذ. هاك حنا واش هاد الحوت غادي يتباع ب5 دراهم؟ هاك هذا غادي يتباع ب5 دراهم؟ حنا ما كنجيبوش. هذا قلت لك مخذ ب 13 درهم باش طايح علينا، حاجة زينة الناس المواطنين، حنا صايمين والعواشر هذه ما يمكنش نجيبوا شي حاجة خايبة اختي. سمعتي؟ هذاك ديال السوق ديال الاسواق الاسبوعية ما كنجيبوش، هذا راه marché وحانوت ب 40 مليون وخدامين بقانوننا، ما كنديروش شي حوايج خارج القانون. يجي طبيب، يجي اي مسؤول بحالك تيجي دركا كيفاش كيبان لك الحوت راه. لا تبارك الله. ها شوفي الطون كداير، شوفي اي حاجة جديدة تمر. وري الاستاذ، انت شوفي هذا تا قلت لك، انت انا غادي نجي يقول لك شي واحد هذا كيدور في السوق، هاد الفوشكه ديالو كداير، هانت. كلشي جديد، كاين شي حاجة ناقصه. انت يا استاذ، انت شوفي شي حاجة، ما كاينش شي حاجة ناقصه. انت هاد هانت يا استاذ، كلشي جديد، كلشي نقي، والتقليد نديو حنا، هادشي اللي كاين. والسلام عليكم. فاشنو اخر كلمة اللي تبدو لنا؟ اخر كلمة كنقول اول مرة على سيدنا والله يشافيه لينا، والله ينصر لينا مولاي الحسن ولاله خديجة والاميره لاله سلمى والمجتمع العام كامل، كنشكرو وعواشرك مبروكه وتتي تبارك الله عليك. شكرا على المساعدة وساعة ديالك. سعيدة اختي ومرحبا بك. تقريبا 200. فهذا هو الصوت ديال البائع الاسماك بالسوق البلدي بمدينة ابن احمد. راكم شفتوا التصريحات ديال بائعي السمك بمدينة ابن احمد. هادو هما التصريحات ديالهم اللي قالوا لكم اودي راه الاسماك ما يقدروش يبيعوها للزبناء ديالهم ب5 دراهم لظروف ما راكم استمعتوا ليها. غادي نحاولوا نمروا عند الاخ اللي خدينا معاه التصريح، لانه ربما يعني خفض الاسعار ديال السمك السردين. شوفي هادشي تبارك الله، صوري اختي، ها انت تبارك الله اللحم كي داير، ها انت شوفي الحوت كي داير جديد. الثمن ديال هذا الكيلو؟ هذا 30 درهم، مخذ بشي 26 درهم باش طايح. تبارك الله طريق. شي حاجة جديدة، ما كاينش شي حاجة congelée، هذا جديد ونقي بحال وجهك استاذ. ها انت انا مرحبا بكم عندنا، وراه هادشي اللي كاين، غير الدعايات هذيك خاوية ما خداماش. هذاك السيد اللي كيدير شي ديال المحل عند الاخ. نعم الاخ، انا سعيد هذا بهلا سعيد قاضيا بالديار الايطالية، مرحبا بكم. وكندير هادشي ديال شهرين هنا وكنجيب اختي، هادشي اللي كاين. هذا الولد ديالي. بالديار الايطالية. هي في بيروجا، الناس كيعرفوني ديك اي واحد. دابا الا تلاقيت شي الناس كيعرفوني، لا على برا كيعرفوني، انا خدمت برا وعشت برا وكنجيب الناس حاجة طيبة. بلغ لهم واحد التحية من مدينة بن احمد. كنشكرهم الناس الجالية المغربية خوتنا، والناس خوتنا كاملين اللي في المغرب داخل الوطن او خارج الوطن، وعواشر مبروك اختي. شكرا لك، الله يسهل شكرا. عليك. امين. غنتقلوا عند الاخ اللي فايت خدينا معاه تصريح. 13 درهم باش جاي، باش جبتو، باش جبتو، كلشي ياكل 13 درهم، 13 درهم اختي. باش شاري انا للناس كنقول لها 300 ريال كيمشيو بحالاتهم، حشومه، ما باغي لا ربح اليوم لا والو اختي، انا باغي. دابا الناس كيف ما شاهدنا، يعني كان اللي سولوا على الثمن كيقول لهم اودي 15 درهم كيرجعوا بحالياتهم. شحال نقصتي الثمن؟ نقص 2 دراهم، اللي باغي يربح نقص على الناس. عرفتي اختي كلشي على عينك ها. يعني كلشي الناس رجعوا قبيلة، ودابا كنشوفوا يعني الزبناء مجمعين جوج ب عليه. 500، جوج ب 500، جوج ب 500. لا غلا على مسكين اختي، باش شاري باش نعطي لهم 260، 260. والله من رابح درهم بالله، وانا حالف وانا صايم، والله ما رابح درهم، ما كسب كبير. يعني جينا عنده لقينا كيبيع والله ما رابح السمك السردين ب 15 درهم، ودابا ملي جا عنده كيرجع كيقول له حنا كنسمعوا بان السردين داير 5 دراهم وهذا الثمن ما قدروش عليه، ودابا راه هو نقص في الثمن. عطيني الصرف، بغيتي ديري معايا الجميل عطيني الصرف، ها هو الصرف لك. اخت فاطمة كلشي ياكل، الدرويش حنا معاه نتعاونوا معاه، حنا باش شارينو باش كنبيعوا فيه، ما رابحين معاه والو، حنا باقي ما ناعسينش الناس. 15 درهم حتى واحد ما تقدى من حتى واحد ما باغي 15 درهم، غالي على كلشي 15 درهم، الله يكون في العون غالي. دابا حنا شاريين السردين. سمعوا هذاك الخبر صافي ولاو ما بقاوش كيتقداو. اشاعة ديال 5 دراهم، كاين الكذوب اختي، حاليا كاين الكذوب. ودابا خصني تيبقى يخسر لك هادشي. خاصني ضروري باش نجيبو باش نبيعو ليه، واخا نخسر فيه ما عنديش مشكل. كنقول لك هذا قول وفعل، انا راني صايم، راه كلشي كيعرفني هنايا. 13 درهم كلشي غياكل بها، وكاين كاين ال quantité، لو بغيتي تنوريك حتى الكاميو كاين راه مسارجي، كاين ال quantité كاين بزاف، كلشي ياكل في بن حمد ومرحبا بكم، وغدا تشوفوا الثمن خيالي. مرحبا بالناس ديال بن حمد ومرحبا بالناس ديال الشاويه. غدا تقدر تخفض. كلشي غدا نبيعوا لهم ب 10 دراهم، ها تيجي عندي غدا قدام الناس كاملين وعلى شهادة العموم كاملين، غدا نبيع السردين ب 10 دراهم، غدا نبيع السردين ب 10 دراهم، انا كنقول فيها وكنعاود نقول فيها. 2 كيلو كل كبير، 2 كيلو. انا طيب دابا. دابا عاد جوج باش 500 كلشي تمكن ياكل. من البيع ديال جوج السمك 500 السردين، كلشي ياكل. لان قبيلة كلشي الناس حنا حضرنا كان اللي جا كيسول على الثمن كيرجع في حالياته. دابا ملي نقص من الثمن يعني الناس راهما كيتقداو وكاين كلشي كيتقدى اختي، كلشي كيتقدى. مرحبا بالناس ديال بن احمد ومرحبا بهم اللي عدو ياكل واللي ما عدوش ياكل، واللي عدو نعطيه واللي ما عدوش نعطيه. قدامك اختي فاطمة والكاميرا خدامه، كلشي ياكل. مرحبا بالناس ديال بن احمد، مرحبا بالناس ديال بن احمد. شوف نقص 2 دراهم بحالي، نقص 2 دراهم بحالي، 2 كيلو اختي. اريا 1000 ريال من داخل، 500 اريا 1000 ريال، اريا 1000 ريال من داخل. فما بقى لنا الا نختموا هذا البث المباشر، وغادي مازال كل مرة غنعطيكم الجديد في السوق البلدي ديال مدينة ابن احمد اقليم سطات. دمتم في رعاية الله والى اللقاء، وعواشر مبروكه للجميع. تحياتي لكم.